Bonjour à tous, aujourd'hui on va voir le cours du langage XPath. Alors, l'XPath هو واحد langage اللي تيمكنني باش نباركوري l'arbre XML et de définition des nœuds. C'est-à-dire, يعني l'XPath normalement هو واحد la requête اللي تنستعملها باش نريكوبيري داكشي اللي بغيت من داك لو دوكيمون XML. OK? Ensuite, هو تنستعملوه مع l'XSLT pour la transformation فهداك le document XML. Et concernant la définition, نقدر نستعملها de trois manières. Soit par le nom, يعني كنستعمل واحد le chemin, c'est-à-dire يعني فواحد يعني كنقلب بلو نون ديال l'élément, tout simplement. يعني فاش نستعمل une définition par nom, كتكون واحد la requête اللي هي très simple. يعني تنستعملها par le nom ديال l'élément. نقدر نستعملها par une propriété. هنا تنستعملو البريديكا ou bien le qualifiant. يعني الا بقيتو تعقلوا في لا فيديو ديال XSLT كنت قلت لكم فاش تنبغيو نديرو ان بريديكا نورمالمون تنستعملوه entre كروشي. يعني entre كروشي تندير واحد الفلتراج، يعني ما كنبقاش نقلب غير par nom d'élément صافي. يعني كنقدر نستعمل des conditions, كنقدر نستعمل مثلا des conditions suite à une valeur ou les des opérateurs et ainsi de suite. يعني كنستعمل واحد le prédicat. Ensuite نقدر نستعمل des alternatives et combinaisons. هاد l'alternative et la combinaison تيكون عندنا plusieurs chemins sans combiner. يعني كنجيب مثلا une requête اللي كتريكوبيري ليا واحد le chemin وتنكومبينيها مع واحد la requête اللي كتجيب ليا يعني واحد chemin اخر. Ça marche. Alors, غادي نبداو par définition par le nom. يعني غادي نشوفوا la définition par le nom كيفاه دايره. OK. Donc قبل ديما une requête XPath كتبدا اما بسلاش ولا بدو سلاش. Ça marche. اما كتكون عندنا بسلاش ولا بدو سلاش. فاش كتكون عندنا بسلاش كتسمى واحد لو chemin absolu. Par contre فاش كتكون بدو سلاش كتسمى définition directe. Alors la différence بيناتهم فاش كتكون لا روكيت كتبدا بفلاش هذا يعني انني غادي نبدا بليليمون رافين، يعني كنبقى بليليمون رافين سوف ليمون لي فيه وكنبقى غادي ايتاب باغ ايتاب، يعني اليمون باغ اليمون حتى كنوصل لهداك الشيء اللي بغيت انا. باغ كونطخ فاش ندير دو فلاش تمشي ديريكتومون ليليمون يعني سويتي. باغ اكزامبل عندنا مثلا ليليمون رافين انويار فيه كوم سوف ليمون دي بيرسون وشاك بيرسون عنده مثلا ان نون. الا كنت غادي انا مثلا بغيت نريكوبيري لي نون ديال هذوك لي بيرسون، الا كنت غادي نستعمل سلاش دونك فهاد لو كا غادي ندير سلاش انويار سلاش بيرسون سلاش نون، يعني تنريكوبيري لي نون اللي عندي كوم سوف اليمون في ليليمون بيرسون اللي هو سوف اليمون ديال ليليمون رافين انويار. يعني الخلاصه هو انني تنبدا بليليمون رافين وتنبقى غادي يعني في لاربر. باغ كونطخ فاش ندير دو فلاش ما تنديرش هاد لو شومان كامل، يعني ما تنستعملش هاد لو باركور ديريكتومون غندير دو فلاش نون، يعني غادي يجيب ليا لو سوز اليمون نون بوين. ça marche. دونك هادي لا ديفيرونس ما بين فلاش وما بين دو فلاش. اوكي دونك حنا غادي نشوفوا هاد لو دوكيمون XML سويفون حيت هو اللي غادي نبقاو نستعملوه باش نعطيو دي اكزامبل باش نشوفوا كاع لي كا اللي غادي يقدروا يكونوا في هاد ليكسبات هذا. دونك عندنا كوم اليمون رافين ا وسطو ليليمون رافين بي ليليمون باردون كوم سو في اليمون بي سي بي هنا معوده دي. اوكي دونك هنا باغ اكزامبل عندنا هذه سيت اون روكيت عندنا سلاش ا سلاش سي. هذا شنو يعني هاد الريزولتا ديال هاد لا روكيت غيكون هو ليليمون، يعني ليليمون سي اللي هو اليمون اون فون د ليليمون رافين ا. يعني بحال عندنا اليمون رافين ا وسطو كوم سو اليمون سي، يعني غادي يجيب ليا ليليمون سي اللي هو اليمون اون فون د ليليمون رافين ا. قلت اليمون رافين لانني باديه بسلاش. بالنسبه في هاد لا روكيت هادي عندنا سلاش ا سلاش دي سلاش بي، دونك غادي يجيب ليا ليليمون بي اللي هو sous élément de l'élément D اللي هو sous élément de l'élément racine A. يعني كنبقى غادي يعني كنبقى غادي élément par sous élément par sous élément ainsi de suite. هادشي الا بدينا بفلاش. باغ كونطخ في هاد المثال الا بديت بدو فلاش كندير لك دو فلاش بي، يعني غادي يجيب ليا كاع لي فيليمون بي. مثلا هنا عندنا دو فلاش دي فلاش بي غادي يجيب ليا تو لي فيليمون بي اللي هما élément enfant de D. هنا ما قلتش élément enfant de l'élément racine، قلت élément enfant de D علاش حيت بعد ديال دو فلاش.
باديه بدو سلاش هذا راه كيتعتبر غير اليمون اونفون حتى هو ديال واحد ليليمون اخر. اوكي هنا عندنا دو سلاش ايطوال. الوغ باش نفهموا هاد لا نوسيون ديال ايطوال كيف قلنا في ليكسامل حنا كنتعاملوا غير مع دي فيليمون مع دي فاتريبيو. الوغ باش نفرق في ليكسباد ما بين اليمون اتريبيو عندنا ايطوال وعندنا الاروباس. الوغ ايطوال كنديرها على لي فيليمون، فاش كتكون عندي اروباس نعرف كنتعامل مع لي فاتريبيو. يعني فاش تندير لك دو سلاش ايطوال هنا تنسيليكسيوني تو لي فيليمون بدون استثناء. je sais pas leur nom ولكن كاع لي فيليمون. الوغ فاش ندير لك دو سلاش اروباس ايطوال هنا تنسيليكسيوني تو لي اتريبيو. يعني قلنا فاش تكون عندي اروباس يعني كنقصد اتريبيو، وفاش تكون عندي ايطوال تنقصد اليمون. اي طونك عندي اروباس ايطوال يعني راه هما تو لي اتريبيو. ديما فاش تكون عندي ايطوال تندوي بالجمع وتندوي على لي فيليمون، ولكن فاش تكون معها اتريبيو يعني كنقصد بها تو لي اتريبيو. فماش دونك جيسبر تكونوا فهمتوا هاد لا نوسيون باش ما تبقاوش تلفوا فيها. الى جينا نشوفوا هاد لا روكيت هادي، دونك هنا عندنا سلاش ا سلاش سي سلاش دي سلاش ايطوال. دونك هنا غادي نجيب تو لي زيليمون اللي عندي في هاد لو شومان هذا، يعني تو لي زيليمون اللي هما éléments en fond du D qui sont éléments en fond du C qui sont éléments en fond de l'élément racine A. يعني en grosso modo كاع لي زيليمون اللي هما inclus في هاد لو شومان هذا. ça marche. donc هادو اللي لاحظتهم سون لي روكيت سامبل، يعني تنخدم غير بالديفيناسيون ديال لو نون، يعني كنعتمد غير على لو نون ديال ليليمون يعني بوين. اوكي دونك حنا دابا غادي نشوفوا بار بريديكا. بريديكا تيكونوا فيه غير دي فلتراج، هو راه ساهل، يعني كيكونوا فيه دي فلتراج وتيكونوا دي فونكسيون ديجا ريزيرفي في ليكسبات تنخدموا بهم. مثلا في لو بروميير اكزامبل عندنا برودوي اونتر كروشي ديفيناسيون. الوغ هذا شنو تيعني؟ تيقول لك هنا راه تنسيليكسيونيو في لو نو كورون ديالنا ليليمون برودوي اللي عنده ان اليمون اون فون ديفيناسيون. بمعنى انا هنا فاش نقول لو نو كورون، هاد لو نو كورون يعني انا نورمالمون راه تيكون عندنا واحد لو شومان حتى نوصلوا لهذا، يعني انا ما تنجيش ديريكتومون تنكتب هذا. انا عطيتكم نيشان لو بريديكا غير باش نشوفوا الحالات ونختصر عليكم. نورمالمون راه تيكون عندنا ان شومان، مثلا راه تكون عندنا باغ اكزومبل سلاش كاتالوج سلاش برودوي عاد اونتر كروشي كاينه هاد ديفينياسيون. مثلا انا عطيتكم غير اكزامبل، نورمالمون في كاع دي اكزامبل بار لا سويت غادي نشوفوا غير لو بريديكا. وفاش نقولوا لو كورون نعرفوا بان راه ديجا قبل راه كاين عندنا واحد كيكون عندنا واحد لو شومان. الوغ هنا شنو بغيت ليليمون برودوي اللي عنده كوم اليمون اون فون ديفينياسيون، يعني ما بغيتش لي برودوي كاملين، بغيت غير لي برودوي اللي عندهم واحد لا ديفينياسيون. اوكي في هذا المثال هذا سويفون بغيت لي بيرسون اللي عندهم ان اتريبيو سميتو سكس. اوكي انا باش عرفت شو اتريبيو، حيت هنا دي اروباس، كنا فاش تكون عندي اروباس تنتعامل مع لي فاتريبيو، يعني بغيت كاع لي بيرسون اللي عندهم ان اتريبيو كوم نون سميتو سكس. في هذا الاكزامبل هذا بغيت لي بيرسون اللي عندهم ان اتريبيو كوم فالور ديالو فام، يعني ما بغيتش كاع لي بيرسون، بغيت لي بيرسون يكون عندهم بعدا ان اتريبيو سميتو سكس ولا فالور ديالو فام. دونك الا لاحظتوا يعني نقدر ندير ان فلتراج بار ان اليمون، نقدر نديرو بار ان اتريبيو، نقدر نديرو بار لا فالور ديال ان اتريبيو. اوكي نكمل. هنا عندنا كروشي وعندنا اي، نورمالمون هاد اي تنقصد بها لو نومبر ديال لي زيليمون، يعني فاش يكون عندنا اونتر كروشي تيكون عندنا واحد لو شيفر كنقصد به يعني لا بوزيسيون ديال هذاك ليليمون فين جا. مثلا هنا عطيت اكزامبل د سلاش ا سلاش بي اونتر كروشي واحد. هذا شنو كنقصد به؟ هنا كنقول يجيب لي لو بروميير اليمون بي اللي هو سوس اليمون ديال ليليمون راسين ا، يعني ما بغيتش كاع لي اليمون بي اللي هما سوس اليمون ديال هاد ليليمون راسين ا، بغيت غير لو بروميير فيهم. يعني فاش تكون عندي اونتر كروشي كيكون عندي ان نومبر نعرف انني كندوي على لا بوزيسيون ديال هذاك ليليمون. هاد المثال هذا بحال هاد لا ميثود بوزيسيون. دونك فاش كتكون عندنا هاد بوزيشن هذه حتى هي بلو ميم برينسيپ، يعني حتى هي كتروتورني ليا لا بوزيسيون ديال واحد لو نون. دونك مثلا الا درت لك دو سلاش بي اونتر كروشي بوزيشن ايت ايغال 2، يعني غنقول لك غتجيب ليا ليليمون بي اللي لا بوزيسيون ديالو ايت ايغال 2. عندنا هنا لا فونكسيون لاست، هاد لا فونكسيون لاست تجيب ليا لو ديرنيي اليمون، يعني هنا كنجيب لو ديرنيي اليمون عندي.
اوكي مثلا درت لك سلاش ا سلاش بي اونتر كروشي عندنا لاست يعني هذا غادي ريكوبيري لي لو ديرنيي اليمون بي اللي هو سوف اليمون ديليمون راسين ا دونك هادو سون دي فونكسيون لي سامبل في الفهم. هنا كي قلنا على لي زاتريبيو يكونوا بريفيكسي بار اروباس. alors il a donné un exemple فاش نقول لك دو سلاش بي اونتر كروشي اروباس اي دي هذا شنو تعني تو لي فيلمون بي اللي عندهم ان اتريبيو سميتو اي دي. هنا عندنا دو سلاش بي اروباس étoile هذا يعني تو لي فيلمون بي كي اون ان اتريبيو عندهم ان اتريبيو ما حددتش هنايا لو نون ديالو فاش ندير اروباس étoile و تنكون خدامه في هذا لو كا هذا يعني تنقول عندهم ان اتريبيو. هنا عندنا دو سلاش بي اونتر كروشي لا فونكسيون نوت ودايره وسط اروباس étoile tout simplement l'ex ديال هادي يعني غادي نقول tous les éléments B اللي ما عندهمش ان اتريبيو يعني هاد لا فونكسيون نوت هي ديجا ريزيرفي باش نخدموا بها بحال مثلا تيقول لك عطيني لي بيرسون اللي ما عندهمش مثلا اون بروفيسيون لي بيرسون اللي ما عندهمش شي حاجه فاش تسمع ديك ما عندهمش اوتوماتيكمون كطيح بالي لا فونكسيون نوت. هنا عندنا دو سلاش بي comme attribut name est égal hint يعني هنا تنريكوبيري tous les éléments B اللي عندهم un attribut سميتو name dont la valeur ديالو est hint. ça marche. غادي نكملوا في لي كا. دونك عندنا هنا لا فونكسيون الكاونت دونك هاد الكاونت هادي كتكونتي ليا يعني لو نومبر ديال لي فيلمون يعني شحال عندي من اليمون يعني فاش نقول لك دو سلاش étoile entre crochet الكاونت b est égal 2 يعني بغيت tous les éléments اللي عندهم ان élément enfant b ولكن دو فوا يعني اللي عندهم دو éléments enfant b اوكي يعني tous les éléments اللي عندهم comme sous élément b ولكن يكون دو فوا. هنا عندنا دو سلاش étoile الكاونت étoile est égal 2 يعني هنا tout simplement بغيت tous les éléments اللي عندهم دو sous éléments enfant يعني ما حددتش شنو سميت هاد لي sous éléments بغيت غير دو sous éléments enfant وصافي اوكي. هنا غادي نشوفوا لا فونكسيون نيم هاد لا فونكسيون نيم نورمالمون تتورني ليا لو نون ديال هذاك ليليمون يعني فاش نقول لك باغ اكزومبل هنايا دو سلاش étoile نيم est égal personne يعني غتجيب ليا tous les éléments اللي سميتهم بيرسون يعني كنريكوبيري هنا لو نون ديال هذاك ليليمون. هنا كاين عندنا لا فونكسيون كونتينز يعني كي كونتين سي اون كونديسيون تنديرها لي شين دو كاركتر. في هاد لو كا هذا عندنا دو سلاش étoile contains entre parenthèses name est égal h يعني هادي نورمالمون شنو تتعني tous les éléments qui contient في لو نون ديالو يعني لا لتر h tout simplement يعني غتجيب ليا كاع لي éléments اللي لو نون ديالو فيه h فيه لا لتر h. هنا عندنا ستارت سويت هادي بحال هادي غير هادي كي كونتين يعني فيه وهادي خاصها يكون تيبدا بواحد لا لتر ولا تيبدا بواحد لو مو لي جو سي با مهم تيبدا بشي حاجه يعني هنا في هاد لو كا هذا بغيت مثلا tous les éléments qui commencent par la lettre m اوكي. هنا كاين عندنا لا فونكسيون تكست هاد لا فونكسيون تكست كتعطيني الريزولطا ولكن سو فورما تكست يعني مثلا في هاد ليكزامبل فاش قلت لك دو سلاش كيسيون 2 سلاش étoile سلاش باردون تكست يعني هنا قلت لي غتجيب لي لا دوزيام كيسيون قلنا فاش تكون عندنا اونتر كروشي 2 يعني كنحدد بها لا بوزيسيون يعني قلت لها تجيب لي لا دوزيام كيسيون ولكن سو فورما تكست ما بغيتش ليليمون اللي هو كيسيون الثاني بغيت ليليمون كيسيون تاني وي ولكن ما بغيتش ليليمون ديالو كوم اليمون بغيت غير لو تكست ديالو يعني بحال فاش ندير مثلا سلاش كيستيون وتنكتب مثلا اسكو فو سافي كلكو شوز ا بروبو ديكسامل مثلا هذا هو لو تكست يعني بغيت لو تكست يعني ما بغيتش ليليمون تلكل اوكي. نقدر نستعمل هنايا دي زوبيراتور دونك اما دي زوبيراتور بوليان بحال الاند اور ولا دي زوبيراتور لوجيك ولا دي زوبيراسيون بحال ديف ولا بليس ولا هذا هادو نقدر نستعملهم. مثلا نقدر في هاد ليكزامبل قلت لك اجيب ليا كاع لي سيليمون اللي عندهم ان اتريبيو لا فالور ديالو ان يعني اللي عندهم ان اتريبيو سميتو بعدا ات ولا فالور ديالو ان اند يعني ولو نون ديال هذاك ليليمون سميتو بي يعني في كون ريزولطا يكون عندي ان élément سميتو بي وفيه ان اتريبيو سميتو ات دون لا فالور ديالو ان دونك هنا استعملنا اد نقدر في بلاصه الاند ندير الاور ونبقى خدام. دونك نورمالمون هادو هما لي كا اللي كاينين وكنبقى نعتمد عليهم.
دونك كاينين دي فونكسيون كيف قلنا بحال count name content start with text position last دونك هادو سون دي فونكسيون نفهم غير لو برينسيپ ديالهم تنبقى نخدم بهم. Par contre, كي يكون عندنا مثلا نقدر ندير ان فلتراج كيف قلنا par élément ولا par attribut ولا la valeur ديال un attribut ولا par exemple la valeur ديال un élément. يعني هنا فاش تنقول la valeur ديال un élément يعني غادي تعطيني sous format texte. يعني في العوض ما نخدم بهاد لا ميثود تكست نقدر ما نخدمش بها. يعني بحال في هاد ليكزامبل هذا رجع ليه فاش قلت لكم برودوي ديفيناسيون. هنا بغيت لي برودوي اللي عندهم اون ديفينياسيون كوم يعني اللي عندهم كوم سو فيليمون ديفينياسيون. يعني فرض قلت لكم مثلا برودوي وجيت هنا درت ديفينياسيون ايتيغال مثلا طابل. هنا اعتمدت على لو تكست يعني في العوض ما نستخدم انا ديك لا فونكسيون تكست ما خدمش بها خدمت يعني بأون اوتر فاسون. جيت يعني غادي يعطيني لي برودوي ياك اللي عندهم كوم سو فيليمون ديفينياسيون ولكن في لو تكست ديالو طابل. يعني هذه نقدر نخدمها بهاد لو كون نقدر نخدمها بلا فونكسيون تكست اللي عندي. اوكي دونك غادي نرجع هنا غادي نشوفوا كلكو اكزامبل. دونك عندنا هنايا بي entre crochet arobase at est égal en. دونك راه ديما كيف قلنا هذا غير لو بريديكا نورمالمون كاين عندنا واحد لو شومان كورون دونك انا تنعتمد غير لا لو بريديكا غير باش تفهموا. اوكي دونك هذا مثلا شنو غادي يعطيني يعني هنا غادي سيليكسيوني ليا يعني ليليمون اون فون بي اللي عنده ان اتريبيوت سميتو ات دون لا فالور ديالو ان. اوكي في هاد ليليمون هذا يعني في هاد باردون في هاد ليكزامبل هذا عندنا ليليمون دي ياك عندنا كوم بريديكا arobase id est égal 10 ولا عندنا لا بوزيسيون 1 يعني غادي يعطيني لو بروميير élément en fond D اللي عنده ان اتريبيوت سميتو id est égal 10. في هذا ليكزامبل هذا عندنا دي كومبوزيسيون 1 entre crochet عندنا لاتريبيوت id est égal 10. نورمالمون نتوما غتجيكم هادي بحال هادي ولكن كاينه اون ديفيرونس. هنا بحال مثلا الا خدينا في هذا ليكزامبل هذا الاولاني دينا فرض عندنا ليليمون راسين ا ياك في كوم سو ليليمون 3 دي يعني عندنا ليليمون دي اليمون دي اليمون دي عندنا 3. الوغ بالنسبه لهاد لو بروميير اكزامبل غادي يجيب لي لو بروميير اليمون دي من هادوك 3 اللي عنده ان اتريبيوت اي دي لا فالور ديالو 10 يعني الا ما كانش لو بروميير اليمون غادي نمشي نشوف دوزيام اليمون. المهم الاول من هادوك 3 اللي عنده لاتريبيوت اي دي ايت ايغال 10. باغ كونطخ في هاد لو كا الثاني يعني ماشي نفس لو كا بحال الاولاني. نورمالمون هذا غادي يمشي لو بروميير اليمون دي الا لقى فيه لاتريبيوت اي دي ايت ايغال 10 غيعطيني لو ريزولطا ما لقاش بوين ما عطيني والو. اوكي دونك هذا كيمشي كي بوينتي على الاولاني لقى فيه لاتريبيوت اي دي سا مارش ما لقاش فيه ما عطيني حتى شي ريزولطا. اوكي نكملوا. هنا عندنا دو سلاش بي سي تيغال هلو. اوكي دونك هنا غادي يعطيني تو يعني هنا غادي يعطيني ليليمون اون فون بي اللي عنده كوم سوز اليمون سي لا فالور ديالو هلو. يعني هنا هي اللي شرحت لكم قبيله على ليكزامبل ديال برودوي يعني كنقلب على ليليمون اون فون بي اللي عنده واحد سوز اليمون سميتو سي لا فالور ديالو هلو يعني في لو تكست ديالو هلو. اوكي دونك هنا كنعتمد على لا فالور ديال واحد سوز اليمون. هنا بغيت ليليمون بي اللي عنده كوم سوز اليمون سي. اوكي هنا بغيت ليليمون اون فون بي اللي عنده كوم سوز اليمون اما ليليمون سي باردون ماشي اما حيت عندنا هنايا الانت اللي عنده كوم سوز اليمون سي ويكون عنده ان اتريبيوت سميتو ات. اوكي دونك نقدر نستعمل ان نقدر نستعمل الاور. هنا لاحظتوا كنستعملوا دي اوبيراسيون بحال اتيغال نقدر نستعمل بلس على حسب لو بيزون ديالي. نورمالمون هادو هما اللي تقدروا تفاتفوا بهم يعني تحاولوا يعني ابري توقفوا لا فيديو وتعاودوا تشوفوا الشرح ديال هادو باش تفهموا مزيان. بقات لينا دابا نشوفوا l'alternative et la combinaison. alors هاد l'alternative et la combinaison كيف قلت لكم تنستعملوا plusieurs chemins يعني تكونوا عندنا بزاف ديال لي شومان اللي تكونوا كومبيني باغ هاد لو سيباراتور هذا. يعني نقدر ندير مثلا واحد لو شومان ونكومبينيه مع ان اوتر شومان مانيش ان بروبليم. بحال مثلا في هاد ليكزامبل هذا يعني هذا نورمالمون شنو يعطيني tous les éléments B ياك et tous les éléments C يعني sélectionner كاع les éléments B et C. في هذا l'exemple هذا غادي sélectionner ليا tous les éléments B
et tous les éléments E qui sont éléments enfants d'éléments racines A. يعني بقيتو تذكروا قلت l'élément racine حيت كيبدا بسلاش يعني هاد لو شومان راه ما عنده حتى شي علاقه بهاد لو شومان يعني كومبينيت هاد لو شومان مع هاد لو شومان دونك هذا هو اللي كنهضروا كنقولوا فيه l'alternative et la combinaison. Donc merci pour votre attention. Inch'Allah في la vidéo suivante غادي نشوفوا واحد لا série d'exercices l'expat باش نفهموا مزيان يعني le principe ديالو. À bientôt.